تعال تعال، خل اشوف ابو محمد. ما حد يحل شغلتنا غير. لحد باب الخسه والله. راح شد بالباب خسر. السلام عليكم. شكرا الله على شلونك ابو محمد؟ هلا. والله مو مداهمات. هلا. سلم سلم على خالك. هلا هلا. ابو محمد. اي. والله العظيم يعني ما ادري شلون، والله مستحي من عندك ابو محمد. سولف من الله يعافرك بعمرك، جو بارد وشتيه، سولف يا ولد. ابو محمد، يمي خطار وشوية رايد دينا افطرت. حق الجار عجار، لا تنسانا لم اخوتك. حق الجار عجار. اي والله. جريكان. جريكان شنو ابو محمد؟ اقول له خطار خطار، بالعافية ابو محمد. الله حق يعافيك. الجار عجار. يلا ماشي هسه جاي. يلا وين كنت يسويها؟ غيروا مدة ايده. اي، الف رحمه على والديك ابو محمد، هو هذا المطلوب. هذا تاخذ من عنده شوية وترجع لي اياه، على القدر على القدر خالي. شوية. برميل مال نفط، على القدر على يلا القدر. تمام، ممنونين ابو محمد. حياك. في امان الله، اشوفك حياك. بخير. هلا هلا هلا. حياك. هلا كل هلا. ادفع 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 ادفع. يعني والله لو هيك الجار لو ما اي يرضى. والله لو الجار لو بالله العظيم جار. الله الكريم. لحد باب. شلونك ابو محمد؟ يلا حيهم. شو الصحة؟ حبيب القوالي. اخبارك؟ شو الصحة؟ والله بخير. الله من امثالك. على راسي. جزاك الله الف خير. على راسي. خدت الله من عنده شوية. يحفظك، الله يحفظك ان شاء الله. خدت من عنده شوية. الله يطول. اي والله خش من عندك شوية ان شاء الله. شو فارغ هذا يا ولد؟ والله شو سوى ابو محمد؟ هاي خلاص. شو فارغ لعثك؟ غير لو احنا ما خلاص. اخذ غير 5 سيسيات تقريبا. 5 سي. 5 20. سيسيات بس رنجة صار. بس رنجة. لعد هذا شنو يبعثون؟ شو فارغ البرميل؟ هذا شربته شريب. ابو محمد، مو شلون شربت، انطينا بيه شوية. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. بس ابو محمد هواش. ها. اشغل صغيرة. شنو؟ صغيرة. والله العظيم. شنو يا ولد؟ انا رايح من كذا بس دبة غاز. اي والله خلصت الغاز. دبة غاز. اي والله دبة غاز. شلكم بيها؟ شو يسوي يعني؟ تاخذ وياها الصورة مثلا دبة نطبخ غاز. بيها. راح اعطيكم دبه، بس مو ترجعوا اياها مثل البرميل. لا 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 ابدا. لا لا ابد. والله الله يكثر امثال هالجار. لو هيك الجار لو يا يبا يا يبا بدي. جزاك الله خير. ممنونين ابو محمد، ممنونين. كل الهلا. في امان الله، في امان الله. هلا بيكم. يا الله. عمي هذول مو جيران، هذول ضيف. عمي البرميل شربوه شرب مال نفط، دبة غاز، الله اللي يستر من الجاي. يلا وليد، يلا تعال تعال. لا ما غاز والله العظيم، بس غاز مو اصلي. بس والله مو اصلي. مو يعني أصلي. يعني وين اكو دبة غاز تخلص ب5 بسرعة دقائق؟ تبرد. السلام عليكم. الله يعافيك. ما ترى محمد فاضي. مو اصلي هاي. شنو مو اصلي؟ بسرعة خلصت والله. وقطعتك اياها مليانة يا اخي، بسرعة خلصها. أقول لك والله ابو ماشي. محمد يمكن ما طولت ساعة، مشغلين ساعة عليها ما طولت. شغلين عليها 7 طباخات وخلصت. استغفر الله واتوب اليك يا ربي. خلينا نقول عنه شلون. خلينا نجيب معك لازم. يلا. بعد شقله ثانية صغيرة. ترى تحملتكم بما فيه الكفاية. محمد، انت قلبك.